البدايه نقول لكم باللي هو نجم اخر مع 3 نجوم تحيه كبيره دوكا كما لازم الحال اللاعب الدولي حاضر معنا اكسبسيونيلمون في الكرون سبيطار مسيو سعيد بالكلام في الكرون سبيطار تحيه ياس. شكرا لك سعيد مرحبا بك على سلامتك معنا. سعيد مرحبا بك معنا في الكرون سبيطار سان بليزير. قبل ما نعطيك ديريكتومون لي كيسيون اللي خاصين بالكرون سبيطار لازم سي نورمال نديروا فيها اوبيراسيون شويه تقراعيج سي طافي لوجيك. سعيد قالوا لي ضربت الزجاج تخبط البير من تاع الفيستير دار مع العباد. شوف صاري خويا بزاف شوف صاري كان والو قبل ما تعملوا ديما لا ما كان والو. بالك دي فوا مام في لابريس دي فوا يزيدوا فيها ياسر. انت الامور يقعد داخل الفيستير بصح انا نسقسيك واش هما الغرض الهدف لو بوت تاع واحد كيكون في فيستير ستاف اسيستون واش جات هكذا كل حوايج يخرج واش هو البوت يربح معرفه مع لابريس. سا ديبون كل واحد ولا كونسيونس تاعو. Après voilà, il y a des choses quand même qui m'ont je sais pas. C'est la question qui se pose actuellement. Toujours, on n'a pas eu de réponse. La question qui se pose, il y a beaucoup plus en ce moment. Voilà, علاش يصراو عفايس dans le vestiaire يخرجوا directement في la presse. C'est ça le problème. Voilà, ça veut dire il n'y a pas une protection du groupe déjà. Et voilà, il y a des perturbateurs bien sûr. انا مانيش نقول لك بالك يا با اون غروند سوليداريتي في الجروب مي بون جو جونتي باش ما نديركش مشاكل في الكلوب تاعك. مي فرونشمون سعيد انت ما بقالكش بزاف اللي يخلص لك الكونترا تاعك باش ما نقولش مع الكلوب اللي يخلص الكونترا باسكو سي با سكو لافونيغ نو ريزيرف. انت كنت جوار انترناسيونال ديبيوت سيزون تاعك كان شويه ان بو ديفيسيل مع سو ميم كلوب كي دوبي واحد 3 4 ans يجو بور ان مينتيان دونك ديجا ديفيسيلمون باش ان كلوب كيما هذاك اللي هو موالف على دي تيتر يلعب هذه القضيه هذه زيد لي جوار سي دي زالي روتور كونستون كومون تو ليكسبليك تا وليت الكلوب راك تشوف هكذا صافي طلعت وقتاش طلعت سينيور بدي خلاص جبت بلاصتك تيتولار في الجهاز كال سيزون 2008 2009 فوالا من تما راك تشوف الامور دو لوان مزاك جان تشوف بلي بوكو جوار سون باسي با لا جي اس. بيان سور تبدلوا بزاف عفايس دي مومون كان ملي كنت انا ديجا جينيور و دي فوا انا نتبع ليكيب شغل سينيور. Quand on fait la différence actuellement, زعما تشوف دير la différence بين l'équipe اللي جازت وهاد l'équipe, il y a eu une grande différence. Que ce soit le respect, que ce soit le respect des heures, les entraînements, les regroupements, la discipline. كاين بزاف عفايس qui ont changé. Voilà, c'est les questions qui se posent actuellement. Les entraîneurs. Les entraîneurs, c'est ça. C'est mieux manque les entraînements, là, avec les 4 ans de l'EFA. Justement, mais voilà, toujours pour éviter. Parce qu'on se dit à chaque fois, si on change, ça peut marcher. Ah, on change, ça peut marcher. On va dans le dos, ça dépend. Des fois, ça retarde quand même les objectifs. C'est clair. مشيت الحمد لله راك لاعب انترناسيونال يتكلموا عليك ان بو بارتو في لابريس كيما لابريس هذه اللي تقول باللي كاين هضرات ما يقولونش تلعب في خطافي تلعب في الالمان فهمني وين راح تلعب دجاجه. لا مازال جوستومون لا واحد يتبع لابريس كل سمانه وراك تلعب يا اخي هذه فيتور انت دوك راك بوكو بلوس اوبجيكتيف تاعك سي بيان سور لي ماتش تاع موا جوان لي ماتش تاع موا جوان لي دو ماتش لا لي 3 ماتش لي دو ماتش تاع الموا جوان انت كي نقول لك عطيني 2 0 ا 10 وراك تشوف لي شونس تاع لاجي 2 0 ا اونيت نروحوا لبينا نلعبوا الروتور تاعنا رواندا ومن بعد نروحوا رواندا باش بعد تجيب المالي ديجا يفو ان مينيموم دو 4 فوغ 6 بوين في هاد 2 ماتش. C'est vrai, بالك المالي عندهم l'avantage علينا du moment qu'ils vont recevoir 2 fois. حنا لازم نخرجوا à l'extérieur, on a 2 matchs à l'extérieur. Voilà, le premier match déjà contre le retour مع البينا qui sera très difficile. Et voilà, من بعد يبقى لنا الماتش تاع اسمو on va tout faire de toute façon pour c'est clair هذه على بالي. Voilà, moi on venait avec minimum 4 points avant d'affronter بصح مالغري نربحوا المالي نقولوا اكزيكو لا وربحونا في الجول افيراج بارتيكولي. جول افيراج سا ديبون ابري. جول افيراج سا ديبون. داكور خلاص. ان شاء الله ما نلحقوش هذاك الشيء هذا. على الخضره خلص لي مليون نرجيك على الحضور صاير يصير فينا احنا لافيون. على كل حال افريك دي سيد
ما طولناش صراحه لا ما طولناش كاع. سي شحال قعدتوا تما شهر بصح الكومبيتيسيون واحد السمانه هكذا سمانه 10 ايام كومبيتيشن خفيف ظريف ما تقلتوش هذاك هو خفيف لوجيك ديروا دوكا انترفيو خفيف باش نطلقك ما نخليكش هنا معنا كثير. سي دي كيسيون ساهلين عندهم علاقه بالمشروب. اوكي في كل اندرا عندهم قاموا عنده ثاني واش نشربوا كان دي زوندرا تشرب عليك تشرب دوك انا كل نعطيك لي زوندرا انت كي تكون في عرس جينيرالمون واش تشرب؟ الماء كي تكون في لاميطون تاع ماتش واش تشرب؟ سا ديبا دي فوا اتاي دي فوا اتاي دي فوا الماء اوتوماتيكمون الماء صحيح اوبليغاتوار. كي تكون في الحمام واش تشرب؟ الماء اللحم كاين اللي يشرب الاتاي تكون في جنازه واش تشرب؟ اتاي صحيح كي تكون صال داتوند واش تشرب؟ الماء باش ما نتقلق. يشرب الجان الماء ما عنده حاجه يشرب يشرب الماء ما عنده حاجه. صال سينما واش تشرب؟ هاك فيلم الماء بعدا لا صديق نعيطوا لا سيال لا صديق دي فوا جو دي فوا كي تكون هاك تلعب بلاي في الدار واش تشرب؟ ما نشربش راني نلعب نلعبوا هنا كي تكون عند نسابك واش تشرب؟ ما كاش ما عنديش حساب مازال نبريباري لهم نقول لهم بلي فوالا نو ما كان لا ابري اون بون لوبيا فان 4 سيزون كواك سي انتردي ليك بصح في الصيف معليش الصيف لا جينيرالمون انا لا بريباراسيون ما عندناش بصح معليش انا في الصيف امبوسيبل والو انسى صح تسمى تحب يقول لوبيا تتلاقى بها كي تحبس بالون با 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 كي تكون عيان لا صديق ديفا تشرب عيان راك عيان ترقد راك عيان ما تشربش كون مشومر زقو واش تشرب؟ والو هو زقو جينيرالمون تروح للماء راك زقو شرب الماء كي تكون طايح شيشه في دبي كيما كمال ما كمال المرأة كمال في سخانه في دبي واش تشرب؟ دوتي شرب كليماتيزور دوتي شرب فريجيدات صحيت جينيرالمون كي كرشك توجعك واش يقول لك تشرب؟ كاشي والماء حليب مثلا صح. وكي تكون عندنا في السبيطار جينيرالمون واش تحب تشرب؟ دواء الماء دواء بارك الله فيك ميرسي مسيو بالله يعطيك الصحة. سبيطار سينيور ما لازم تشرب دواء تقعد معنا غير شويه برك خليك تابريسي مستر ان سايت ان بليزير حبيبنا سعيد. والعام الجاي خطاب في الالمان ولا خلوه هكذا؟ مازال ان شاء الله ابعث لي انس.